السلام عليكم، كراكم لاباس عليكم؟ هانيين اموركم مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بواحد الطريقه سهله وبسيطه، هي طريقه نورانيه للشعر. كاع البنات وكاع الرجال تيعانيو من تساقط الشعر. كاين اللي تيحط يدو على شعره تيهبط معاه بلا ما يمشطو، الشعر تيهبط معاه. كاين الرجال مساكن تيقراعو تيوليو عندهم الصلعه. فاليوم جيتكم بواحد الطريقه اللي سهله وبسيطه، غير بجوج ايات قرانيه او صور قرانيه من صور صغيره في القران، غادي ديروها يوميا، فباذن الله غادي يوقف تساقط الشعر نهائيا. لكن قبل ما نعطيكم الطريقه، نرجو منكم اشتراك في القناه ودعمونا بلايك، خليو تعليقاتكم اسفل الفيديو استفساراتكم حول هذه الفائده، وما تنساوش تضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم اشعارات القناه وكل ما هو جديد مفيد باذن الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. شنو غادي نديرو باش نوقفوا تساقط الشعر؟ وشنو اللي غادي يخلي الشعر ديالنا يتكاثر ويقوى ويطوال وما يبقاش عكزان؟ عندك جوج صور، فقط جوج صور والماء، ما غادي يحتاجو حتى شي حاجه من غير هادشي، ولكن المداومه غادي ديريها يوميا. غادي ناخدو الماء، غادي نقربوه للفم ديالنا، وغادي نقراو عليه سورة القارعة وسورة التكاثر، كل وحده 7 المرات، وغادي نفتو في داك الكاس ديال الماء. وغادي يكون شعرك طبعا نقي، يكون نقي، وغادي تشدي داك الماء، غادي ديري تحتك واحد البانيو، وغادي ديري تخلخلي به الشعر ديالك مزيان. غادي دلكي به الشعر ديالك واحد 5 دقائق بشكل دائري، باش داك الماء، علاش قلت البانيو؟ باش الماء اللي غادي يقطر لك من الشعر ديالك يهبط في داك السطيل ولا داك البانيو، وخويه في شي غرس ولا في شي شجره، ولا تكون مثمره وتكون حلوه. دابا مع الصيف كاين اللي غادي يكب يعني كاسره ما الدمجه مع الحراره وداكشي، تقدري تكبيه هكا وانتي واقفه، وداك الماء يمشي لك مع الذات ديالك، راه مزيان. دهني به الذات ديالك، حاولي تمسحي به الذات ديالك كامله. المهم هنا تحتاجي تكوني نقيه على طهاره ووضوء، استعمليها يوميا، وغادي تشوفي ان شاء الله بفضل هاد الصورتين بجوج، القارعه والتكاثر، غادي توقف تساقط الشعر، غادي يكثر لك الشعر ديال قوه، وغادي يطوال بفضل الله عز وجل. وهذه من المجربات القويه اللي يديروها بعينكم مغمضه، ما غادي تخسروا والو. والبنات اللي غادي يسولوني واش الماء نقراو عليه، يوميا قراءه جديده، كاس الماء نقي يوميا قراءه جديده، وديرها في الوقت اللي تكوني عندك الوقت الفارغ ديالها. دهني به شعرك، دلكي به شعرك، خوي على شعرك ودلكي شعرك بشكل دائري عكس عقارب الساعه، باش الجلده تاع الشعر والدم وداك الشيء يطلع لك للراس، والجلده تنفس وتفتح، وداك الماء يتسرب مع الشعر، ان شاء الله غادي يقوى. خصوصا الا كانوا دايرين لك شي سحر باش ياديوك، او سحر تشويه جمال الشعر مثلا، فان شاء الله غادي يتوقف وما غاديش يبقى يتساقط. هذا كل شيء لليوم. لا عجبكم الفيديو كالعاده ما تنساوش ديروا الشير وتنشروا الخير بين الناس، فالدال على الخير كفاعله. ما تنساونيش من دعائكم، القاكم في فيديو قادم ان شاء الله مع موضوع جديد، فكره جديده وسعاده جديده. واحبكم في الله، الى الملتقى. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، وما تنساونيش من دعائكم. بسلامه.